مشاهدينا الافاضل، طبتم وطابت اوقاتكم. نشرة اخبار الفضاء الاريتريه لهذه الفتره يصحبكم فيها محمود عبد الله بكفاح، والتي نستهلها باهم وابرز العناوين. وفد اريتريا عالي المستوى يزور مصر ويلتقي بوزير الخارجيه المصري. كليه الهندسه والتقنيه تتخذ خطوات لتعزيز التعليم التطبيقي. جهود لحمايه مزارع الشعب وقادم حليب من الجراد الصحراوي. إسرائيل تعلن قصف أهداف إيرانية في سوريا. وترامب سيخفض عدد القوات الأمريكية في أفغانستان والعراق. والسلطة الفلسطينية تستأنف التنسيق الأمني مع إسرائيل. مرحبا بكم من العناوين إلى التفاصيل. التقى وفد إريتريا زائر لمصر والمكون من وزير الشؤون الخارجية السيد عثمان صالح ومستشار الرئيس السيد يماني قبراب بوزير الخارجية المصري السيد سامح شكري. ويأتي هذا اللقاء الذي جرى اليوم في إطار التفاكر المنتظم بين قيادتي البلدين وسبل تطوير العلاقات الثنائية والتفاكر حول القضايا الإقليمية. وتركزت المباحثات في التجارة والاستثمار الثنائي بالإضافة إلى تطورات سد النهضة والأوضاع الراهنة في أثيوبيا. اتبعت كلية الهندسة والتقنية فيما ينفي خطوات بناءة لتعزيز نظام التعليم النظري بالنظام التطبيقي بهدف تقوية معارف الطلاب من جهة، ومن جهة أخرى ضمان خلق شباب أكفاء ومنافسين يدفعون بالتنمية الوطنية إلى الأمام. وفي التوضيح الذي قدمه عميد الكلية الأستاذ المساعد كحساين قسيل لوكالة الأنباء الإريترية إيرينا بأن الهدف المنشود هو بناء كلية عصرية متميزة تواكب التكنولوجيا العالمية، وقد أرسيت في بيئة ملائمة لتحقيق ذلك الهدف. من جهته قال المدرسون المشرفون على العمل التطبيقي أنه ومع إدخال الآليات العصرية في الوقت الحالي والتعرف على أهمية تحسين النظام التعليمي يجري العمل لتمكين الطلاب من تطبيق المعرفة النظرية في المدارس الفنية. وذكر المدرسون بأن كليتهم التي ارتقت إلى مستوى التعليم التطبيقي أرست أساس قوي ومتين، ويسعون جاهدين لتحفيز طلابهم من أجل حل المشكلات بثقة عالية وتفعيل مساهمة الطلاب في البرامج التنموية حسب مجالاتهم. هذا وتدرس كلية الهندسة والتقنية مجالات الهندسة الكيميائية وهندسة الحاسوب وهندسة علم البناء والهندسة الكهربائية والإلكترونية والهندسة الميكانيكية، وكذلك هندسة التعدين وهندسة علم البحار، بالإضافة إلى تقنية علم البناء وتقنية المسح والتخطيط وتقنية وسائل التواصل وتقنية المركبات، بالإضافة إلى تقنية المبردات. وقد خرجت كلية الهندسة والتقنية هذا العام في 3 أكتوبر 366 طالبا وطالبة بدرجتي البكالوريوس والدبلوم. يقوم المزارعون وخبراء الزراعة بجهود حثيثة لحماية المزارع التي بلغت إلى مرحلة الإثمار من الجراد الصحراوي الذي لم يبلغ مرحلة الطيران. وقد تفقدت حاكم إقليم شمال البحر الأحمر السيدة أسمرت أبرهة جهود الإبادة الجارية، وبحثت مع خبراء الزراعة طبيعة الأوضاع، وقالت أنه بالرغم من عدم خطورة الجراد المتكاثر في الإقليم إلا أن الجهود الجارية للسيطرة عليه قبل بلوغه مرحلة الطيران. وذكر الخبراء بأن عملية إبادة الجراد في طور القفز أكثر فعالية من مكافحته في طور الطيران، وتبذل الجهود القوية للسيطرة على المخاطر. وأفاد مكتب وزارة الزراعة بأن مهام السيطرة على الجراد تنفذ بإقامة مراكز في مهميمة وشعب وفرو وفعبت وقلحلو بتوظيف المعدات والقدرات البشرية اللازمة. وتشير تقارير وزارة الزراعة بأن إقليم شمال البحر الأحمر يشهد سنويا ظهور الجراد رغم اختلاف الكمية والانتشار، ولكن لا يوجد حاليا ما يقلق من تكاثر الجراد. دعا خبير تنمية المحميات في مديرية عدقية السيد تسفاي قبر كدان مزارع المديرية للاستفادة الجيدة من المحميات المنتشرة في المديرية لتقديم الخدمات لفترة أطول لكونها لا تتوازى مع تكاثر الماشية. وتصل مساحة المحميات في المديرية البالغ مساحتها 59 ألف هكتار 1876 هكتارا. وناشد المزارعين بتوخي الحذر والاستفادة المثلى من العلف النامي بالمراعي حتى الخريف القادم. وقال السيد تسفاي بأن المديرية تمتلك 36 ألف من الأبقار والضأن والماعز والجمال والحمير و270 من أبقار الحليب، وبفضل المتابعة الجيدة المستمرة توجد حاليا في وضع صحي جيد. وناشد رئيس جمعية تربية الأبقار السيد برهان مسقل منقشة أعضاء الجمعية للاستفادة الجيدة من العلف المتوفر في المحميات حتى الخريف المقبل.
تساهم عيادة قلامة التي افتتحت في أبريل الماضي في تخفيف المشكلات الصحية التي كانت تشهدها المنطقة. وقال الممرض عمر سعيد بأن العيادة تقدم خدمات الولادة وتطعيم الأطفال والأمهات ومتابعة الحوامل والإسعافات الأولية. وذكر بأن معظم الحوامل كن يلدن في منازلهن قبل افتتاح العيادة ويتعرضن لمصاعب عدة تصل إلى الوفاة. وأوضح مساعد مدير ضاحية قلامة السيد عمر محمد صالح بأن الأطفال والأمهات كانوا يذهبون إلى فعبت وفلكة وحمل مالو لتلقي التطعيم، مما يتسبب في معاناتهم، وقد حلت المشكلة مع افتتاح العيادة. أفاد مراسل وكالة إيرينا باتخاذ خطوات قانونية ضد المؤسسات التجارية في شعب والتي تم ضبطها وهي تبيع المواد الغذائية المنتهية الصلاحية وكذلك الأدوية. وتشتمل المواد المنتهية الصلاحية المحروقة بحضور الجهات المعنية الطحنية والعصير والصلصة والزيوت والبسكويت والأدوية البشرية والبيطرية وكذلك البلاستيك الممنوع قانونا. وتقوم إدارة المديرية بأعمال رقابية بمعدل مرتين في العام للحد من مخالفة المؤسسات التجارية للقانون. الجدير بالذكر فقد تم إحراق مواد منتهية الصلاحية في الربع الأول من هذا العام بمنطقة شعب إثر عملية الرقابة التي شهدتها المديرية وتقريم أصحاب تلك المؤسسات. مشاهدينا الأفاضل، كانت هذه الأخبار الداخلية. فاصل قصير ونوافيكم بالأخبار العالمية، فابقوا معنا. مرحبا بكم. على الصعيد العالمي، ارتفعت حصيلة القصف الإسرائيلي في سوريا إلى 10 قتلى، بينهم 3 ضباط سوريين يتبعون لسلاح الدفاع الجوي والباقي ينتمون لجنسيات أجنبية وفق ما أفاد به المرصد السوري لحقوق الإنسان. وبحسب المرصد فإن من بين القتلى 5 يرجح أنهم من جنسيات إيرانية تابعين لفيلق القدس، إضافة لمقاتلين لم تعرف جنسيتهم بعد. وأعلن الجيش الإسرائيلي أنه شن فجر الأربعاء قارات جوية على أهداف عسكرية سورية وإيرانية في سوريا، ردا على عبوات ناسفة زرعتها قرب شريط الفصل في الجولان السوري المحتل. وقال الجيش في بيان على تويتر أن ما فعلته إيران وسوريا هو أنهما زرعتا عبوات ناسفة بدائية الصنع غرب الخط الفاصل لضرب الجنود الإسرائيليين. ووفقا للمتحدث باسم الجيش الإسرائيلي أفيخاي أدرعي، فإن الأهداف التي ضربتها الطائرات الحربية الإسرائيلية تشتمل على مخازن ومقرات قيادة ومجمعات عسكرية بالإضافة إلى بطاريات أرض الجو. أعلنت وزارة الدفاع الأمريكية البنتاغون أن الرئيس دونالد ترامب سيخفض بشكل حاد عدد القوات الأمريكية في أفغانستان من 4500 إلى 2500 قبل أن يترك منصبه، ليتراجع عن الانسحاب الكامل الذي هدد بتنفيذه بحلول عيد الميلاد. وأعلن البنتاغون أيضا خفض عدد الجنود في العراق من 3000 إلى 2500. وبعد هذا الإعلان أكد مستشار الأمن القومي للبيت الأبيض روبرت أوبراين أن ترامب يأمل في عودة جميع القوات الأمريكية من أفغانستان والعراق بحلول مايو. ولكن زعيم الأغلبية بمجلس الشيوخ والذي ينتمي إلى الحزب الجمهوري حذر من إقدام الولايات المتحدة على القيام بأي تغييرات سريعة في السياسة الدفاعية أو الخارجية بما يشمل سياستها تجاه العراق وأفغانستان. ويعتبر منتقدون أن الانسحاب من أفغانستان سيقوض الأمن الهش ويضر بمحادثات السلام الجارية بين الحكومة الأفغانية ومسلحي طالبان. أعلنت السلطة الفلسطينية أنها ستستأنف التنسيق الأمني مع إسرائيل بعد إعلان تل أبيب استعدادها للالتزام بالاتفاقيات الموقعة سابقا بين الطرفين. وكانت السلطة قد أعلنت قطع علاقتها رسميا مع إسرائيل في 19 من مايو الماضي احتجاجا على الخطة الأمريكية للسلام في الشرق الأوسط، والتي أعطت إسرائيل الضوء الأخضر لضم أجزاء واسعة من الضفة الغربية. إلى ذلك سيشمل استئناف التنسيق بحسب ما صرح به رئيس الوزراء الفلسطيني محمد أشتيا خلال لقاء افتراضي مع صحفيين في واشنطن القضايا المالية والصحية والسياسية. ولفت إلى أن السلطة الفلسطينية جمدت العلاقات مع إسرائيل لأننا ببساطة أردنا أن نقول لإسرائيل أنها ملتزمة بهذه الاتفاقيات. يذكر بأن السلطة الفلسطينية كانت قد أعلنت قطع علاقتها مع إسرائيل كنوع من الاحتجاج على الخطة الأمريكية للسلام في الشرق الأوسط، والتي كشف الرئيس الأمريكي دونالد ترامب النقاب عنها في يناير. وأعطت إسرائيل الضوء الأخضر لضم قور الأردن المنطقة الاستراتيجية التي تشكل 30% من مساحة الضفة الغربية. وقد اعتبر عباس أن الخطوة تقوض فرصة التوصل إلى سلام.
ارتفع الدخان والرماد فوق فوهة بركان سترومبولي قبالة جزيرة الصقلية الإيطالية، وتدفقت كمية صغيرة من الحمم البركانية بعد ذلك. وأفاد المعهد الوطني الإيطالي للجيوفيزياء والبراكين بحصول انفجار في الجزء العلوي من بركان سترومبولي الواقع في الجزيرة التي تحمل الاسم نفسه. ووقع الحدث في ساعات الصباح الأولى ووثقته عدسات الكاميرات. وأفاد المعهد بأن الحدث استمر 4 دقائق وتميز بسلسلة من الانفجارات والانهيارات الأرضية. مشاهدينا الأفاضل، بهذا نكون قد وصلنا بكم إلى نهاية النشرة. شكرا على حسن المتابعة، دمتم